السلام عليكم. اليوم غادي نديرو الوصفه تاع اللفت المحفور للسعال ولا البرد، ولا كيكون الانسان فيه النزله تاع البرد وهو باهر للسعال كيحاربو. عندنا اللفت المحفور كنحاولوا نقلبوا عليه شويه، يكون تامر وغليظ، كنحكوه نغسلوه مزيان، نقشروه نحكوه بالحكاكه كبيره، كنقلوه مع العسل حسب الكميه اللي بغينا. حنا كنديروا كميه، ولكن كاس راه كافي في النهار، والنهار الاخر ديما كنديروا كاس حصيات، كنخليو هذاك الكاس مرقد في ليله في الخارج تاع الثلاجه، وكنخليوه نهار داخل الثلاجه، كتولي عنده ريحه نفاذه، كنصفيوه كيولي بحال هكا مصفي ها هو، وكنستعملوه لمده 3 ايام ولا 4 ايام حتى كيبدا يخف علينا السعال، عاد كنوقفوه. والسلام عليكم.